على الإنسان أن يصبر مش ما تمر بمحن. يصبر، الدنيا في طبيعتها ترى دولاب، ودوام الحال من المحال. أخي الكريم والغالي والحبيب، لا تحزن إن الله معنا، خليها شعار على جوالك اكتبها. لا تحزن إذا الله وياك، أنت تخاف من إن الله سبحانه وتعالى يضحك على عبد يدعى الله سبحانه وتعالى في شدة، والله يضحك، يعرف وراء أيام هاي الشدة راح تزول، فيضحك يقول العبد أيس، ما تعرف وراء أيام شو تصير، ما بين ليلة وضحاها يتغير هواي شغلات بحياتك تتغير، ما بين رمشة عين وحدة. اعتمد على الله سبحانه وتعالى، صدقني ما راح يخيبك بعمره، فلا تحزن من أي مسألة، تفارق حبيب، تفارق صديق، شغلة معينة، لا تحزن، دام في رب اسمه كريم فوق، فلا تحزن من تدابير الله.